مش هو ده الزوج اللي اخترتيه لبنتك يا هانم؟ جاي تلومني دلوقتي يا شوقي؟ انا الومك؟ حاشا لله، هو انت يطلع منك الغلط ابدا؟ ذنبها ايه بنتك علشان تورطيها في واحد زي ده قدر يضحك عليكي وياخد فلوسك؟ تستاهلي، لان الطمع والجشع عموا عينيكي. خلاص ما عدتش بتشوفي الا ورق البنكنوت، ولا بتسمعيش الا الكلام بتاع الربح والخساره. بس بقى يا شوقي كفايه، انت هتفضل تهاجمني كده طول عمري؟ ويا ريته جاب فايده، عمرك ما سمعتي لي كلام، وادي النتيجه. تقدري تقولي لي هتخلصيها ازاي من الورطه اللي هي فيها دي؟ لازم يطلقها. ها؟ يطلقها؟ مش هيطلقها، مش هيرضى، وهيعاند، وهندخل معاه في قضايا ومحاكم. لازم يطلقها، والا قسما عظما لافضحه في كل الاوساط العلميه. اضحكتيني يا ست نريمان. انت لسه مصدقه يا هانم انه معاه دكتوراه في الطاقه النوويه؟ تلاقيكي مستنيه لما تصفي شركتك معاه وتاخدي فلوسك. ما هو انت لازم تتصرف يا شوقي، احنا مهما غلطنا انت برضو ابوها، لازم تقف قصاده تتفاهم معاه، مش انت الراجل. راجل؟ دلوقتي بقيت الراجل؟ ده انسان واقح وصفيق يا استهانم، والتفاهم مع واحد زي ده مستحيل. والعمل يا بابا؟ لازم نوريله ان احنا اقوى منه، ان احنا مش خايفين. انا من بكره هروح اطرده من الشقه واغير القانون. مش هتقدر يا بابا. ليه مش هقدر؟ اصل اتنازلت له انا يا بابا. تكبوي في صرصور ودنك. انت يا هانم، انت اللي مش حاسه بالبيت. دي ما بقتش عيشه. مالك يا هشام عصبي كده ليه؟ مفيش قميص نظيف في البيت البسه؟ ازاي؟ انا شايفه جوه في الدولاب قميص نضيف ومكوي. ايوه يا هانم، بس زرايره مقطوعه. وايه يعني؟ البسه وضمه كده بدبوس. بقول لك زرايره مقطوعه. خلاص خيط زرايره انت. دي مش شغلتي. استنى لما تيجي كاميليا تخيطهم لك. كاميليا كاميليا كاميليا، وانت خلاص شلت ايدك من البيت؟ ما شلتش ايدي من البيت ولا حاجه، كاميليا مش مخليه البيت عايز حاجه، البيت ماشي زي الساعه. طب وانا؟ ناقصك ايه انت؟ ناقصني ايه؟ ناقصني انت. انا زهقت بقى ومش عارفه ارضيك ازاي. ترضيني تقدمي استقالتك من الشغل؟ ايه؟ اقدم استقالتي ده ايه؟ واقعد بين اربع حيطان استناك لما تحن عليا مره تيجي تتغدى و10 لا؟ داليا، انت من يوم ما شلت ايدك من البيت والبيت بقى فوضى. لا انا مرتاح ولا ميدو مرتاح. يا سلام، خلي بالك انت شويه من ميدو علشان يرتاح، مش انت ابوه، شيل معايا شويه المسؤوليه. بقول لك ايه، الحال ده ما يعجبنيش، تقدمي استقالتك من الشغل. لو الحال ده ما يعجبكش طلقني عن اذنك.